السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم sandwich roll بخبز ديال التورتيلا، كيجي لذيذ بزاف، تقريبا كيجي بمذاق ديال السوشي. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. ديروا like و partage باش تعم الفائدة، والتعاليق ديالكم الزوينة كيف ما ديما. واللي ما مشتركش يشترك في القناة فضلا وليس امرا، فعلوا الجرس باش يوصل لكم كل جديد. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. المقادير هي قدامكم. دابا غادي ناخذ خبز ديال التورتيلا، غادي نديرو واحد جوج فرماجات ندهنوهم. هذا فرماج عادي، يمكن لكم ديروا الجبن. صافي كنحاولوا نوزعوا على الخبز من كل الجوانب باش من نبغيو نروليوه يلصق لينا. اللي كيعجبو السوشي هاد الساندويش غادي يعجبو بزاف، لانه كيتقام شيئا ما اقتصادي. حنا كنعرفوا السوشي كيتقام غالي، كيدار بالروز وب les algues. دابا حنا نديروه بخبز تورتيلا. هنا درت السوريمي، غادي نزيد عليه l'avocat حتى هي غنقطعوها بحال هكايا. صافي دابا غنروليوه، غادي بشوية نحاولوا نزيرو. صافي غادي نقطعوه على شكل دوائر بحال كنقطعو السوشي. صافي كنبقاو نحطو كل قطعه باش يجينا مقاد. كنبقى مستمرين بهذه الطريقة، اسهل ما يكون في les sandwichs، وكيجي لذيذ بزاف والشكل ديالو كيجي زوين. غنعاود معكم واحدة اخرى. هنا سنديرو جوج فرماجات. بغيتي ديروا حتى ثلاثة ممكن، انا اكتفيت بجوج. ارخص ما يكون في les fromages. هذا فرماج ماشي La Vache qui rit العادي، ممكن لكم ديروا اي فرماج بغيتو. كنديروا السوريمي، كنديروا l'avocat حتى هي كنقطعوها على الطول. صافي وكنروليو بهذه الطريقة وكنزيرو. سهلة الطريقة وكيوجد بسرعة، ومهم انه كيجي لذيذ. حنا محتاجين بزاف لهاد الوصفات. دابا يا الصاد انا كنقترح عليكم كل مرة كنجيب لكم شي حاجة اللي هي سهلة وكتوجد بسرعة. نتمنى الاقتراح ديال اليوم عجبكم. شكرا على المتابعة، والى فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.